بلاتي تجيبوا لي. مشاهدي منابر بريس، كتشاهدوا معنا حملة قوية لتحرير الملك العمومي بمنطقة بورنازي. كتشاهدوا معنا مشاهدينا ومشاهدي منابر بريس حملة قوية لتحرير الملك العمومي منطقة برنازيل، اللي كنعرفوا بأن منطقة برنازيل محتلة الملك العمومي. الناس اللي شارين هنا في هذه المناطق، في هذه الديور ديال الباطيمات برنازيل، محتلين هذا المكان اللي كتشوفوا السلطات المحلية كتشن أقوى حملة عليهم لتحرير الملك العمومي بالمنطقة. شوف شوف مجدول كيطحنوا الخوات. واحد المتر وضرب متر. يعني كتشوفوا معنا التراكس خدامه، يعني شوف شوف حائط، شوفوا الحائط اللي غيحيدوا. يعني كتشاهدوا معنا مشاهدينا الاوفياء مشاهدي منابر بريس، واحد السيدة هنا اللي ما بغاش تخرج لهم من هذا المكان. الان رجال السلطة والسيدة قائده كيدخلوا عندها باش تحاول تخرج لهم من هذا المكان، باش يتم الهدم ديال هاد السياج هذا اللي كاين، هاد الحديدي اللي دايرين. بينا تبقى حيد عليا يديك، حيد عليا يديك. ماما خذي. هذه الحملة هذه، كذلك الناس ديال الشرطة الإدارية بدورهم متواجدين في هذه الحملة هذه مشاهدينا. شاهدوا معنا بعد مشادات كلامية مع السيدة القائدة تم الأخذ ديالها. يعني في هذه اللحظات غيتم الهدم ديال هذا السياج اللي دايرين حديدي ب grillage اللي مدورين على هذا المنزل ديالهم. يعني وداعا لاحتلال الملك العمومي بمدينة الدار البيضاء بعد تعليمات صارمة من والي جهة الدار البيضاء للحد من احتلال الملك العمومي. شاهدوا معنا مشاهدينا الاوفياء، مشاهدي منابر بريس. شوف هادشي اللي كان هنايا لداخل، تم الهدم ديال هاد الحائط هذا. هادشي اللي كان داخل هاد الحيط اللي كانوا دايرين، اللي كتشوفوا معنا مشاهدينا، يعني مفتوح حتى باب هنايا في هذا المكان هذا، كاين باب كيدخل directement لهذا الشيء اللي كانوا محتلين الملك العمومي ديالو. يعني مشاهدينا، ما كاينش احتلال الملك العمومي. كتشاهدوا معنا، يعني اي شخص محتل الملك العمومي الا ويتم الازالة ديال هاد. يعني جل العمارات اللي كاينين في برنازيل محتلين الملك العمومي. يعني الناس ساكنين في ديورهم ومحتلين الملك العمومي على برا، اللي كتشاهدوا معنا مشاهدين. نشوفوا شحال ديال المساحة اللي كانت محتلين، يعني هذه المساحة اللي كانوا محتلين هاد الناس، يعني حتى التروطوار.